رمضان رمضان نور قلوبنا. موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود خصم VSL. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. اليوم جايب لكم مقطع جديد، الطريق للقمه. كل يوم نلعب سيارة مختلفة. السيارة قدامك ال item shop الحين اللي هي ال Fennec Titanium White، راح نشتريها الحين. طبعا اي شيء Titanium White راح يكون سعره غالي، فحاليا موجودة في ال item shop. بين فترة وفترة فتش على ال item shop يمكن تلقى شيء نادر منزلينه هنا بشيء رخيص. فراح نشتري الحين ال Fennec Titanium White وراح نلعب فيها. بسم الله وعلى بركة الله. اهم شيء حطوا كود VSL شباب، لا تنسون. وخلونا نحط السيارة الحين. يا سلام يا شيخ، احد يقول لي box mod ما box، نزل ب 800 credit. اللهم لك الحمد. بسم الله نخش على ال comp 2 v 2، نحاول ندخل اليوم ال champion 2 مع ذي السيارة باذن الله. يلا بسم الله نجرب السيارة معكم. من زمان ما لعبت بال Fennec والله. تكفى يا خوي. okay هذا نكبنا شويتين، هذا بيخلص. block تكفى خوي، والله ابغاه بس يتقدم معي شوي، والله حرام. okay بعدين. الو وين راح ذا؟ راعي السيارة الحمراء وين راح؟ ثاني دخل جوا المرمى. okay شكرا والله. الله great pass. My fault. الله العظيم قهر. خوينا شاتني وانا شته. لو لاحظتوا هنا على بالي انه بيوخر، بس شوفوا كيف. تكفى والله العظيم يلمسونا ننفجر. ايش فيه؟ No boost. الموت الموت الموت. ما له داعي النطه حقته، قسم بالله ما له داعي والله. كنا ال rank يقول لي والله ما اجيك. بداية غير موفقة يا شباب، بس ما عليه ما عليه. للحين في ال IV الحمد لله، الحمد لله يا رب. يعني ان شاء الله نقدر نجيب champion 2 باذن الله. الخم الخصم، الخم الخصم. قهر قهر. عجاب ليش في الطيران مرة خوي. What the frick man. يولك nice shot. يعني صدمت لك الشخص هذا ولا كان بصده، لكن nice shot. الجوم thanks bro. والله خوينا ما ادري بيطير مو بطاير. كيف ترك الكورة مرة؟ What هو ال boost قبله. الحمد لله. انشب انشب انشب، لا تعطيهم اي مجال. والله great pass. باذن الله نعوض ال game الاول اللي انسحبنا فيه، هم يسحبون باذن الله الحين يا رب يا كريم، لان الوضع فايزين 3-1 ولعبنا كويس، كل شيء كويس، فان شاء الله عاد نستمر على كذا. هدف هدف باذن الله، هدف باذن الله، هدف باذن الله. What وعاد صار؟ وش صار هنا؟ شوفوا كيف تيجي well played. قايل لكم باذن الله حتعوض باذن الله. طبعا كود VSL شباب، اللي يبغى يشتري من Rocket League Exchange كود VSL. ادري اني لخمتكم، واشتركوا في القناة كنتم مشتركين، ترى اغلبكم الحين قاعد تشوف المقطع ما اشترك. ليه ما اشتركت يا اخي؟ اشترك والله العظيم مو بضارك شيء يعني، اشترك وصل 800,000 مليون في اقرب وقت يعني، ان اغلبكم قاعد يشوف مقاطع ما يشترك، هذا الشيء اللي غابني والله. تكفى يا خوي، تكفى يا خوي. لا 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 يستهبل يستهبل، صدقوني يستهبل. مو من جده، مو من جده. هذا ان شاء الله هدف. يا الله تكفى. لا وش ذا؟ الله مبتليني في واحد قسم بالله يا ايما انه يشكي. شو قام يصدم؟ يلا قهر اقسم بالله. جولين كله مضمونه خلاص هدف. والله خوينا جايب ام العيد يا عيال، اقسم بالله جايب ام العيد، يعني اول مرة العب مع واحد كذا في ال champion. تكفى يا خوي. ها والله assist، والله assist، حرام عليك. يا الله والله هذا اللي يقول لك انا ربي خلقني لك العقوبة، هذه تقول اصال هذا هو. ما تبغى تدخل حتى مني. يا الله تعبنا تعبنا والله تعبنا. احس ودي اخذ break بس عشان اللي قبل شوي، قسم بالله العظيم قاعد يجلطني. انا ما ادري شلون اروق بعد هذا الاشياء. يعني اول game forfeit، ثاني game forfeit مصلحتنا، ثالث game واحد يجلط عقوبه. Okay. Nice shot، والله nice shot. ما ادري ايش كان يسوي ذا اللي ضدنا، بس okay. فيك القم. Oh my God. بس هذا عوضنا عوضنا عوضنا. انا ناويها 3 3 3 3. يا ربي يا كريم ان نفوز في ال game، قسم بالله تعبت من ذا ال game. يعني هدف الاول بس، بعدها ما سوى ولا شيء قسم بالله. صم الجلطة صدق. تكفى يا ساتر. Close one close one. والله ما ابغى اصدم قسم بالله، لو اني شايت بدون ما اصدم كنا افضل. كنت طاير وراها مسوي كل شيء. اوله okay يا خوي، ابو لعبك toxic بعد انت. Okay جاب زي الهدف اللي جبته انا. الله يا شيخ، يا ساتر الهدف. الله الله الله، فنيات وابداع. يا ساتر الهدف طلع حرتي بالاهداف اللي صارت الغبية. انا صادمه كذب. Nice shot، والله صادمه يا عيال صدق. ما فجرت اي احد ترى الا ذاك بالغلط. الحين جيت بفجر ذا ما قدرت. تكفى هدفك. ما تبغى تدخل. شوفوا كيف انا اللي صادم، والله كذب. Nice، دريت بالخصمين كلهم. انسحاب. Game اسطوري، هذا ال game اسطوري صراحة، والله game اسطوري. اوه نزلنا لل3. Okay الحين ارتفعنا لل4، فلازم نفوز جيمين 3 اتوقع الى ما يرقينا. الله يعين، والله ما ادري شلون بنفوزها. اهلين جلطة، الكره لي قسم بالله. ايه nice shot، والله العظيم جلطني. انا بمشي للمرمى خلاص، معي boost full كل شيء، فجاة يطق يسار ليه ما ادري. Okay بتنزل، تكفى خوي قولك. الله هدف. الله عين يا شيخ. إيه اطلع تكفى، اطلع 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 اطلع. فوزينا 4 الحمد لله. Okay هذا يدور boost ما معه. يا ساتر احتريها بس تدخل، ما ابغى تلقف، والله ما ابغى تلقف فيها. فجأة طلعت برا، ايش فيه؟ جولك. Nice shot. حلوة ثانية. يا ساتر. Nice great pass يا شيخ، والله great pass. يعني حلوة. والله great pass اقسم بالله. ها وش ذا redirect؟ Okay والله اعطاه redirect اليم. GG well played. الحمد لله يا رب، الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا رب يا رب. ندخل champion 2. تعبت يا ساتر. بحاول انزل على ال boost. Nice shot nice shot. الله يا الهدف. يا الله يا الهدف، يا الله شوف كيف بس. شوته يا ساتر، والله يا الشوته محترمه. شوف كيف. أوب. يا ساتر. What the heck. اشوف جاب لي ايد. GG goal. Nice shot. والله لعب وسط شوي، بس عاد شو نسوي، لازم نسوي كذا. ناوي اكملها بس يوم شفتها جاي المرمى خليتها. يا رب يا كريم يا رب. 3 فوزات عاد خلاص. لكارز 6 3 من 7 3. ركز كيف يا رب. Champion 2 شكله مو بجاي champion 2 والله شكله بيطول مرة. هدف طلع. ما اقدر اسوي شيء والله ما اقدر. خوينا طلع مرة جاء 3-0 طلع، والله العظيم بزر. صدق بزر. ساتر ال lag، والله جاني lag غريب اقسم بالله. وقف سيارتي فجأة. يوه لو جت حلوة. جولك بس nice shot. والله يا خوينا اقسم بالله ان ball chase مليون. كورة لي، الكورة لي يا ابن الحلال. خلاص ما ادري ايش اسوي يعني. okay لعبك كويس ولعيب، بس لا تصير ball chase زي كذا. يعني متى اطق الكورة انا؟ كورة في جهتي يعني خلاص بشوتها لك. روح great pass يا شيخ. ليش great pass؟ الله العظيم خلاص احتريه، بس سوي شيء قاعد امشي فيها من ورا الملعب. تكفى روح، تكفى تكفى جولك. ايه nice shot يا شيخ. والله بلكت اثنين. شو ال block؟ يا ساتر والله close. تكفى great pass يا شيخ، great pass. اها يا الحظ دي يخلصها. يو لو جت، بس لازم ناخذ ال boost ونرجع بسرعة. يا عيني يا خوي nice shot. الحقني الحقني، يفجرني. حاول حاول. ها والله العظيم لو ترك التفجير هنا شرني مع الجهة اليسار، سوى كل شيء. يا ساتر والله great pass. عيني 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 الهدف. يا ساتر يا ساتر والله لعب عليه. شوف شوف يا ساتر. اوب forfeit بعد. والله العظيم شكرا. عاد بشوف ما اتوقع يدخلون ال champion 2. بسم الله على بركة الله. بعد ال break ناخذ جرعة من القهوة. بس great pass. هدف. الله بدون boost يا ساتر والله ما توقعتها. shoot هدف nice. روح nice shot. الحمد لله اني صدمت، الحمد لله يا رب. يا عيني nice shot والله nice shot. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. GG well played. وين يجي منا المرة game زيادة، يعني نعطيها game زيادة وراه. ان نبغى champion خلاص، نبغى champion 2، نبغى champion 2، نبغى champion 2. تكفون تكفون. شوفوا كيف IV وناشبين من بداية المقطع والله العظيم. يعني فزنا فوزات كثير بس ما الا كذا عشان اخرها بس. والله nice. ايوه nice shot. والله ابغى يضيع عندي طقه ثم جت ما ادري ايش صار، بس اهم شيء هدف. What. Nice قربناها. يا ساتر هدف. Yes هدف. ادري اني طفيت فجأة لكن الايام الحين حامية، لو ما فزنا عاد الله يستر. GG well played. والله well played اقسم بالله. اللي ضدنا ذا اللي اسمه جاتسو يمين بالله يعرف يلعب الامانة، يعني هو اللي مضبط خويه وانا مضبط خويه، خوينا ما قصر. تكفى nice shot. والله اني شبت نشبه يا واد، قوم يا واد ما تمشي. Okay خله خله خله. يا ساتر اخيرا. وش ذا الهدف؟ كم ثانية قعدت تحتري احد يصدها؟ طالع عشان هرب يعني. Nice shot goal. Nice shot. اقعد خذ boost خذ boost خذ راحتك. على اننا هدف واحد بس شوف score 500، يعني من قوة انه ضاغطين بضغط forfeit يا عيال. نزل له game، نزل له game زياده، نزل له. انا احس انه ال game الجاي بيكون game ال rank up، اذا ما كان هذا ما كان هذا okay. فال game الجاي اذا فزنا خلاص rank up، بحس يعني اذا ما صار عاد الله ساعتين ونحن نلعب يعني خلاص. ساتر والله ضاغطين الضغط مو طبيعي. هدفك؟ يا ساتر. راح اصدمه تكفى. الله عليه، ما ادري صدم هو ولا لا. اوه نط. والله حرام على اخوينا ما خش في اللحظة. okay المفروض كان يخش. okay جاب العيد. Great pass. الحمد لله يا رب اني حطيتها في الزاوية، الحمد لله. Great pass فيك. والله العظيم شكرا لل game اللي انتهى كذا، والله العظيم شكرا. لو خسرنا بنجلط، ضاغطين ضغط والله مو طبيعي. يا رب rank up خلاص. الله champion 2 yes. الحمد لله ساعتين وشوي تصوير، الحمد لله جبنا ال champion 2. تعبنا اللهم لك الحمد. يا الله يا ال game. طيب يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. اذا المقطع طويل انا اعتذر، بس لازم اسوي كذا لان رمضان ما عندنا الا 3 مقاطع في الاسبوع، احد ثلاثاء خميس زي ما قلت لكم الساعة 12 في الليل باذن الله او حولها. فيعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. لا تنسون كود VSL اللي يبغى يشتري الفينيك، وما ادري بيخلونها فترة طويلة ولا لا. اتوقع ان هذا بيعتبر نادر بعد لانه ابيض، للامانة ما معي V-Bucks يكفي، يمكن اشتريها بعدين لان عندي اللون الاحمر منها، فودي اني ما شريت الاحمر. هنا في شيء titanium white، والله حركات في اشياء كثيرة. طيب يعطيكم العافية على المشاهدة، وان شاء الله استمتعتوا. كود VSL لا تنسونه، وموقع Rocket League Exchange اللي بيشتري كود VSL. احتمال الموقع يتاخر لان ما عندي حسابات كثير، فيعطيكم العافية، اشوفكم على خير، سلام.